السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عدنا إليكم من جديد. صباح الخير. طبعا بدي أقولكم عن البرد القارس في رفح تل السلطان. طبعا هاي الحدايد هدول كانوا بيستخدموهم المدرسة يصلحوا فيها. بعدها بمرحلة النزوح لما نزحنا وكل النازحين اتجهوا إلى المنطقة الآمنة، طبعا كليتهم أخذوها وعملوا فيها خيام. وطبعا هدول الصواريخ لازم يصبحونا فيها، يعني بدنا ننام بنسمع الصواريخ ولسه بنلحق قاعدين بنصور لو نزل الصاروخ التاني. طبعا أبويا وعمامي قاعدين بيبعدونا عن الشبابيك عشان ما يجيش فينا حاجة. وطبعا الشبكة الهاي اللي مركبينها احنا عشان لو انكسر القزاز ما نتأذاش. الطور طلع كيف دمار شامل وعملوها مجزرة. عدد كبير من الشهداء وشظايا وصلت عنا، وهي الدخنة السوداء من كتر ما ضربوا صواريخ على دار واحدة وعلى دور. طبعا هذا زي كل يوم، لازم نصحى من الفجريات، نقعد على المخبز نستنى على بال ما يجي دورنا، بعدها نشتري ربطة خبز ونرجع وقتيش؟ نرجع قبل الظهر بنص ساعة. هي عمو عامر وهي مدرستنا جميلة وهي الخيم. وطبعا عمو عامر كان يرفه عن الأطفال لأنه كان كل يوم ينزل صواريخ ويخوف الأطفال والأطفال يصابوا. هي عمو عامر عمل مبادرة للترفيه عن الصغار عشان ما يخافوش، وكانت ليلة دامية وكان القزاز يتكسر على الصغار. وطبعا كانوا الأولاد يلعبوا. وهي الخشب زي ما انتم شايفين هذا مش لخيم، طبعا هذا لتوليع عن الوقيد يعني للنار. وتعلمنا مصطلحات كتير، وتعلمنا برضو كلمات بدوية يعني زي شيعلي وقد النار وشن، كلمات يعني أول مرة أسمع. أغلب الصفوف جيراننا بدو، وفي المدرسة أكثر من 5000 نازح. وهي طبعا كان عمو عامر يجيب أزياء ويرفع عن الصغار يلبسهم إياه، وهي الأولاد فرحانين ومبسوطين لأنه في واحد بيرفع عنهم.